أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخف ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد
فتعالى الله الملك الحق الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن ولا تعجل بالقرآن ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه رب زدني علما الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن الله الملك الحق ولا تعجل ولا تعجل بالقرآن الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما رب زدني علما صدق الله العظيم.